الدرس الثاني في الجرامر يا شباب، في يونت 1 5 ابتدائي تجريبي، اللي هو يوزد تو. يوزد تو معناها كان متعود على حاجة وبطلها. يعني لما أقول مثلا he used to get up early، يعني كان متعود يصحى بدري ودلوقتي بيصحى متأخر. لازم شكلها يبقى كده يا أولاد، لازم تبقى used to، ما ينفعش أخليها used to غلط. هقول لكم انت تبقى used to لو في حالة النيجاتيف بس. بصوا انا بقول على نفسي I used to swim every day، انا كنت متعود اعوم كل يوم. But now I don't، دلوقتي انا بطلت. يبقى بعد كلمة but now احط I don't. But now I don't. طيب لو انا ما كنتش متعود اعوم كل يوم اقول ايه؟ I didn't use to swim every day. I didn't use to. لو جت مع didn't ترجع تبقى use بس. من غير كلمة didn't هي على طول اسمها used to. Used to. تمام. خلاص بقى عندي تمام. Did لو في الكويستشن تبقى did. Did you use to swim every day؟ لما أحب أسأل حد أقول له did you use to swim every day؟